راجلي. تعرف هادي ندخلها لك في عيني. امشي امشي. هيا خيري انا ولا هي؟ ماشي كنت تقولي نحبك وتزوجنا. يا سيدي واش كاين؟ شكون هذه؟ كيفاش شكون هذه؟ انت لي شكون؟ ماشي انا. كيفاش؟ انت لي شكون؟ انت اللي شكون؟ انا راجلي. راجلك. شكون هذا؟ اهدر اهدر، شكون هذا؟ يعني قلت لك. مازال ما قالكش. شكون هذه؟ كيفاش شكون هذا؟ هي راح نتزوج معاها. هذا راجلي حنوتي ماشي راجلك. ما قلقتيني. اهدر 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 معاها اهدر. فهمني. مانيش عايش معاك à l'aise، مانيش عايش. عنده ما يفهمك. عاد نتزوج، وش بيك؟ حنزوج علاش؟ علاه اش جايبتني في الشتا؟ قالت لك راجلها. راجلي هذا شكون هذه؟ السلام عليكم. انت لي شكون؟ ماشي انا لي شكون. انت خويا. كيفاش دوكا؟ واش كاين؟ باينه. دوكا خلاص قالك شهر وتروحي لداركم. دقيقة، هذه هي المرأة مازال ما طلقتها. مازال ما طلقتها، داروا لنا قانون جديد لازم. ياك حنا هي عن زواج. وقفت. مازلت عروسه، وش بيك؟ لا لا، ما كان عروسه ني والو، عروسه في داركم اختي ماشي هنا. اسمح لي دقيقة. باهي. فهمني هذه شكون؟ فاهمها شكون. هذا جديد. ناض ناض. عنده وين ينوض. ريحي ريحي، calme-toi. اقعد نسيبي، اقعد اقعد. سيدي العزيز هذا واش بك؟ اقعد اقعد. انت وشنو هذه تاع شنو لازم تسيني لك؟ لازم تسيني لك هي باش تزيد تزوجها، ما بغاتش. هذه تروح زوجة ولا حط لا، لك؟ انا زوجها هي الصح. ايوا هكا متفاهمين. نهضر بيني بلي نهضر، ما نحشمش انا. وداني بالحلال ماتموزيل. بكرة. كان دوكاني والو. كيفاش دوكا؟ باينه كي طالقه ماتموزيل. كيفاش لازم نطلقوا؟ مكتوب. لازم. عادي. ما كاينش كيفاش. ضربيني ضربيني. كيفاش دوكا هذا راجلي، وش بيك؟ ماشي راجلك، لا لا عندي راجلي. عن زواج، مازالني عروسه. ماشي راجلك. والرالي تما واش كيفاش راه عايش؟ C'est bon، حيتلقك اصلا دار ال dossier. قلت لها باللي تفحت تاع باه طلقها، c'est bon خلاص. يا ما تبركو تروحوا لداركم. انا كيفاش عروسه نروح دارنا normal؟ تروحوا لداركم، ما مكتوبش المكتوب. حبيت تعيشي معاها وتخدمي لها. واش مهني معاك؟ واش راكي حابه؟ تخدمي لي شغل تاع سيدي دراري normal عادي. كيفاش دوكا؟ تسيبارا ما كاينش كيفاش. باينه بلي تسيبارا. خلاص ما نقدرش، c'est bon. كاين حل، كاين حل حوايج. كاين حل. اقعد اقعد. كاع حتى حل، لا لا. درت لي هكا. انا راني خوك الكبير. هكا. اسمعي. تحت حل. شوفي انا كي نقدر سمعيني وراني تاخذيها. تفضل bien sûr. معليش. كاع نولوا نتقلقوا. انا راني تما غطيني ديما. خليه هو يهضر معايا دوكا، فهمني. فاهم كيفاش؟ هكايا. donc ça y est. هو يطلقك الا دار décision هو. قلقك c'est bon. انا اللي باغي نزيد الزوجه. عندي عن زواج. ما يحبوليش في البلديه، ما يحبوش باللي الزوجه، ما كاينش كيفاش، لازم نطلقك ما كيفاش. هيا خيري انا ولا هي؟ ماشي كنت تقولي نحبك وتزوجنا؟ حب. كانوا عندي دراهم خليتيهم لي، ça y est ما كنتش تبغيني كما بكري. دوك دالتي انا. دوك راح نديرو responsable في ال société تاعي. ولي لاباس بيه. يولي خدام بيه طوموبيلتو دارو وشنو. الا قلت لك انا مانيش حاب نخرب لك دارك. هي عندها الرزق، عندها بزين، عندها باينه الحمد لله لاباس بيا. حبيت تعيشي معاها. مش بنعيش في راكي عايشه مع راجلك. تعيش قولي تعيش. بلي راك لا لا تمسخر. لا لا، ما كاينش. تعيش قولي بلي راك تمسخر بصح. خدامه، نديرك خدامه عندي. ماكش تمسخر؟ لا من قلبي. وكيفاش هيا دوكا؟ نوض نوض. فهموني واش كاين. صبرت. نوض، ما نصبرش انايا، نوض. عندي مش حتفهم. نوض هيا. شوفي نديرو عفسه شابه، دي راجلك انت. هيا نوض. نحيدك. نحيش يدي، نوض نوض. هذا راجلي، نحيدك. روحي قال راجلك. كيفاش؟ روح. نحيدك. انت اللي نحيدك ماشي انا. هكا. تروح معايا ولا معاها؟ bien sûr انا هذا نظلوا نعاودوا. انت اللي نحيدك، مش ديري يدك. مانيش حابه تسمح فيك يا ودي، اقعد انت ما تروحي. انا كاين الحل الحل. c'est bon روح. روح عطيها خليها تروح. دوخ، خليني نروح. حل شباب. ريحي شوي. راح نعطيك حل شباب، هاي نعطيك 300. 300 مليون. وروحي شوفي حياتكم جوها. وكيفاش؟ سمحي تعطيني دراهم ونسمح فيه؟ نسمح في راجلي. اصلا هو سمح فيك قبل ما تسمحي فيه. انت ما تهضرش معايا. نهضر امشي معاك. امشي معايا. نحيدك بالك تزيدي تعاودي ديري هذه يدك. اختك راهي تمس. شوية وبديت نتقلق. ما تمسيهاش. امشي امشي معايا برا. ما توشيش. امشي نخرجوا. شحال ما توشيش روحي. مانيش حابة دراهم، نحب راجلي. كاش راجلك ما راح. كاش مليار راجلي، نحب راجلي. مليار طوموبيل. ما كاش راجلي. ما كاش امشي معايا. راجلك ما عنده وين يروح. روحي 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 روحي، خاطر شحال من ضربك غير 500 روحي. مليون ما تساعدكش. انا قلت لها مليار، قالت لي تعرف هادي ندخلها لك في عيني. ما حبش يجي، تروح معاها تروح معاها. امشي معايا. تروح معاها نهضر معاها. دار ربحتها، ما عندنا وين نروح. c'est bon تربحي. اش كاين؟ باك واش كاين؟ قول لها واش درت لها. ما تمسخروش.